السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم أيها الأصدقاء، أرجو أن تكونوا جميعا في صحة وعافية. وقبل أن نبدأ حلقة اليوم أود التنبيه إلى أن من لم يشاهد الحلقة السابقة فمن الأفضل أن يشاهدها قبل البدء في هذه الحلقة، لأنها ستعطيك السياق التاريخي للقضية التي سيناضل من أجلها من سنتناول سيرته في هذا المقطع، وستجدون رابط الحلقة السابقة في صندوق الوصف. في ليلة من ليالي مدينة لانسينغ عاصمة ولاية ميشيغان، استيقظت أسرة أورلي ليتل على صيحات مروعة وأزيز طلقات نارية، فوجدوا النيران قد أضرمت في المنزل، وأخذت ألسنة اللهب تلتهم كل ما يقف في طريقها، ولم يتمكن رجال الإطفاء من إخماد النار إلا بعد أن سوي ذلك المنزل الصغير في الأرض. كانت هذه الحادثة مجرد إنذار لأورلي ليتل الذي أزعج العنصريين بنشاطه في توعية السود بحقوقهم المسلوبة، واستمراره بالمطالبة بالحرية الكاملة لأفراد مجتمعه الخاضع لقوانين الفصل العنصري. فلما لم ينتهي بعد ذلك الإنذار المرعب، عادت عصابات البيض العنصرية مرة أخرى، لكن ليس لإنذاره، إنما عادت هذه المرة لقتله. فترصد له العنصريون فضربوه ضربا شديدا، ثم ألقوه في طريق الحافلة التي دهسته فهشمت رأسه وحطمت عظامه. شكلت هذه الجريمة البشعة صدمة كبيرة لأسرة أورلي ليتل، فقد أصبحت الأم أرملة وهي في بداية الثلاثينات من عمرها، وتعول 8 أطفال، مما اضطرها إلى أن تعمل خادمة في بيوت البيض، حيث كانت تتلقى الإهانات العنصرية والإساءات اللفظية، لكنها كانت تحاول التغاضي قدر المستطاع في سبيل تأمين قوت أطفالها. ومع استمرار هذه الظروف القاسية وتضخم تبعات العناية بالأطفال 8، عجزت أرملة أورلي عن الصمود، وأصيبت بصدمة نفسية أدخلت على إثرها مستشفى الأمراض العقلية، ووزع الأبناء 8 على بيوت مختلفة. كان من بين هؤلاء الأبناء طفل يدعى مالكوم. كان هذا الطفل حاد الذكاء متوقد الذهن، تلوح منه علامات النجابة والنباهة، لكنه على الرغم من ذلك عاش حياة التسكع والسرقة والمشاغبة، حتى طرد من المدرسة وهو ابن 16 عاما، وأودع في سجن الأحداث حيث أكمل تعليمه الثانوي. ومن المواقف المبكرة التي تركت في نفسه أثرا بالغا هو موقف أستاذ اللغة الإنجليزية الأبيض، حيث سأل مالكوم قائلا: هل فكرت بمستقبلك؟ فقال مالكوم: نعم يا أستاذ، أريد أن أصبح محاميا. فابتسم الأستاذ وقال: ينبغي أن تكون واقعيا في هذه الحياة، إنك زنجي، والمحاماة مهنة غير واقعية بالنسبة لك. أنت ممتاز في دروس النجارة والجميع يعلم ذلك، فلما لا تفكر في أن تصبح نجارا؟ قرر مالكوم بعد هذا الموقف الصادم أن يترك المدرسة، بل قرر أن يترك الولاية بأسرها، فانتقل مباشرة إلى بوسطن للعيش مع أخته غير الشقيقة التي كانت تسكن هناك. فانبهر بهذه المدينة الصاخبة، وأعجب بهذا النمط الجديد من الحياة الذي لم يعهد مثله من قبل، فمكث مدة يتجول في أرجاء الولاية للتعرف عليها والوقوف على معالمها. ثم أشارت عليه أخته أن يبحث عن عمل يكسب منه مالا جيدا، وبدأ بالفعل يبحث عن عمل مناسب. فأخبره أحد أصدقائه الجدد عن توفر فرصة للعمل، وكانت تلك الوظيفة الشاغرة هي وظيفة ماسح أحذية مقابل أحد النوادي الليلية. فقبل صاحبنا مالكوم وبدأ بالعمل، وأتقن هذه الصنعة في فترة وجيزة، ثم ترقى حتى أصبح نادلا، ثم تعلم الرقص حتى حقق شهرة واسعة في نوادي بوسطن الليلية، وبدأ حينها بتدخين السجائر ومعاقرة الخمر وتعاطي المخدرات، وأدمن المقامرة، وأقام علاقات نسائية واسعة، وصار منغمسا في السعي وراء اللذة وتتبع ألوان اللهو والمجون. وحين بلغ مالكوم ذروة الإمعان في الانحراف والتهور، أسس عصابة لسرقة منازل البيض الأثرياء في حي هارن في مدينة نيويورك. كانت هذه العصابة مؤلفة من رجلين من السود وامرأتين من البيض، وقد استثمر ما تلقاه من زبائن النادي الليلي من دروس في مسالك السرقة والسطو لصالحه، فحقق مكاسب مالية عظيمة من تلك السرقات التي قامت بها العصابة بحرفية عالية. وكان يصرف الأشياء المنهوبة عبر تاجر يشتري المسروقات بالجملة، حتى تتفرغ العصابة بدورها في السرقة ولا يشغلها أمر البيع. وفي إحدى السرقات قرر أن يبقي على ساعة أعجبته ليستخدمها شخصيا، فذهب إلى محلات تصليح الساعات، فاكتشف صاحب المحل أن الساعة مسروقة، فأبلغ السلطات التي جاءت مسرعة لاعتقاله، فصدر في حقه وحق صاحبه الأسود الحكم بالسجن لمدة 10 سنوات، وحكم على الفتاتين اللتين من البيض بالسجن لمدة 5 سنوات.
بدأ فصل جديد من أهم فصول حياة مالكوم، وهو حقبة تطبيق حكم الحبس. كان مزاجه سيئا جدا في أول أيام السجن نتيجة تأثر جسمه بانقطاع جرعات المخدر التي أدمنها، وكان هذا المزاج السيء مسيطرا عليه حتى جاءت اللحظة الفارقة في حياته حينما فتح رسالة غريبة من أخيه الأصغر يقول فيها: إياك أن تأكل لحم الخنزير أو تدخن بعد اليوم يا مالكوم، وسأدلك على طريقة تخرجك من السجن. تلقى مالكوم هذه الرسالة بنوع من الحيرة والاستغراب، فما هي هذه الطريقة التي ستخرجه من السجن؟ وما علاقة ذلك بترك التدخين وترك أكل لحم الخنزير؟ لكنه مع ذلك نفذ الوصية وامتثل لأمر أخيه على أمل الخروج من السجن كما وعده، إلى أن جاء الوقت الذي زاره فيه أخوه فدعاه إلى الدخول في أمة الإسلام، دين الرجل الأسود. وفي الحقيقة كان هذا الدين نسخة محرفة من الإسلام الصحيح. ومن أصول اعتقاد هذا الدين عندهم أن الرجل الأبيض هو الشيطان، وأن الإله قد تجلى لنبي اسمه إيلايجا محمد وأخبره أن زمان الرجل الأبيض قد ولى، وآن أوان السود أن ينهضوا لقيادة العالم من جديد. فانقطع مالكوم للعبادة وامتلأ وقته بذكر الله والسجود له ودعائه وطلب المغفرة منه، وكان لذلك الأثر الكبير في تغيير سلوكه وتحسين أخلاقه. وذات يوم التقى بمسجون أسود يدعى بمبي، كان مثقفا واسع الاطلاع، يتحلق المساجين حوله لسماع موضوعاته الشيقة. ومن هنا اشتعلت جذوة حب المعرفة عند مالكوم، فانطلق إلى مكتبة السجن وأقبل على القراءة بنهم شديد، فلم يعد يرى إلا وفي يده كتاب. وكانت تقدر مدة مكوثه في مطالعة الكتب ب15 ساعة يوميا، فحصل جملة وافرة من العلوم والمعارف المختلفة، فقد قرأ في التاريخ والفلسفة والأديان والسياسة والأدب، وانشغل بقوة في تتبع كل ما يتعلق بمعرفة أصل الأمريكان السود. ويمكننا القول بأن نشأة النهم في القراءة عند مالكوم شكلت أحد أهم المنعطفات في مسيرة حياته، فالتسلح بالعلم والمعرفة أضفى على حياته المعنى، وكسر الأغلال المعنوية التي قيد بها الرجل الأبيض عقول السود منذ قرون. ولذلك يقول واصفا أثر القراءة في حياته: لقد غيرت القراءة مجرى حياتي تغييرا جذريا، ولم أكن أهدف من ورائها إلى كسب أي شهادات لتحسين مركزي، وإنما كنت أريد فقط أن أحيا فكريا. في عام 1952 أطلق سراح مالكوم من السجن، وأصبح يدعى الآن مالكوم إكس بدلا من مالكوم ليتل، وحرف إكس للتعبير عن اسمه الأخير المجهول بسبب عملية التهجير التي تغيرت فيها أسماء الأفارقة إلى أسماء جديدة اختارها الرجل الأبيض. فانطلق مباشرة إلى المسجد في ديترويت ليلتقي بإخوانه من جماعة أمة الإسلام، فدخل في حالة من الدهشة والذهول بسبب ما رأى من أخلاق إسلامية لم يعهد مثلها في مجتمعات السود من قبل، فأعجب بحشمة النساء وزيهم الساتر المحتشم، وهزت وجدانه طريقة السلام عند الرجال، حيث يصافح الرجل أخاه مبتسما ولسانه يلهج بعبارات الفرحة باللقاء. وسره أنهم لم يكونوا يتخاطبون إلا بعبارة تنم عن الود والاحترام، مثل أخي وأختي وسيدي وسيدتي. وكان في ذلك اليوم اللقاء الأول الذي جمعه بإيلايجا محمد، وقد ترك هذا اللقاء أثرا طيبا في نفس مالكوم، حيث اعتلى إيلايجا محمد المنبر في مشهد مهيب وأنظار أتباعه ترنو إليه، ثم نادى مالكوم وسط الخطبة وأمره بالوقوف، ثم أثنى عليه ثناء حسنا أمام الجميع وعرف الحاضرين عليه. ومنذ تلك اللحظة دفعته شخصيته المتوقدة إلى البدء بمسيرته الدعوية خارج السجن، فاستثمر مهاراته الاجتماعية التي اكتسبها من حياة الشارع قبل السجن ووظفها في خدمة الدعوة، فكان ينزل إلى دعوة رواد الملاهي الليلية والحانات والجالسين في السكك والمنعطفات، وتفرغ لذلك تفرغا تاما، فيقضي ليله ونهاره في العمل من أجل أمة الإسلام. ويشهد أخوه ويلفريد بأن مالكوم لم يكن ينام سوى 4 ساعات ويقضي بقية الوقت في الدعوة، فلمع نجم مالكوم إكس بقوة وأصبح الاسم الأكثر بروزا في أمة الإسلام بعد إيلايجا محمد، وذلك بسبب جهوده الكبيرة في توسيع قاعدة أمة الإسلام العددية، حيث قفزت أعداد المنتسبين إليها من بضع مئات حين انضمام مالكوم إلى ما يزيد على 250 ألفا في عام 1962. وكان من مشاهير من أسلم على يديه صديقه المقرب الملاكم كاسيوس كلاي، الذي أصبح فيما بعد أسطورة الملاكمة وبطل العالم في الوزن الثقيل محمد علي كلاي، حيث قال في كتابه الذي وثق فيه سيرته الشخصية: لقد كان مالكوم مفكرا عظيما وصديقا أعظم، ومن دونه ما كنت سأعرف طريقا للإسلام. وقد جاوز أثر مالكوم الأمريكان السود حتى بلغ الكثير من العرب، ومن أبرزهم المفكر المصري المعروف عبد الوهاب المسيري. فكان مالكوم
أحد أهم أسباب تحول المسيري من الماركسية إلى الإسلام، حيث يقول في رحلته الفكرية: بدأت أتعرف على التجربة الدينية الإسلامية لأفهم منطلقها الداخلي، وكانت مقابلتي مع مالكوم إكس الزعيم المسلم لها أعمق الأثر. ومما يبرهن على قوة تأثير مالكوم وامتداده إلى عموم الجماهير الأمريكية، الاستطلاع الذي نشرته التايمز الأمريكية عام 1960 تبين من خلاله أن مالكوم هو ثاني أكثر شخصية مطلوبة للجماهير في الجامعات، ولكن تصدر مالكوم إكس في الساحة الإعلامية وبروزه باعتباره أحد أكبر رموز النضال الحقوقي في أمريكا أثار الأحقاد والضغائن في نفوس رفقائه في التنظيم، فأصبحت تدبر له المكائد لتحييده وعزله، وقد نجحت تلك المساعي الحثيثة لتحييده وتوجت بطرده ومحاولة فاشلة لقتله. وفي هذه المرحلة الحرجة تعرف مالكوم إكس على الدكتور محمد يوسف الشواربي، وأشار عليه أن يرتحل إلى مكة لأداء مناسك الحج وضرورة الاتصال المباشر مع العالم الإسلامي، فامتثل مالكوم لرأي الدكتور محمد الشواربي وحزم أمتعته ثم انطلق إلى أطهر بقاع الأرض. وقد كانت هذه الرحلة بالنسبة لمالكوم بمثابة انقلاب فكري، بل يمكننا القول بأنها كانت بمثابة ولادة جديدة لتصوراته، حيث شاهد بنفسه الأخوة الإسلامية في أبهى صورها، إذ يختلط البيض مع السود في مكان واحد، يلبسون نفس الثياب ويتوجهون نحو قبلة واحدة ويهتفون جميعا بعبارة واحدة: لبيك اللهم لبيك. وفي هذه اللحظة كان الانتقال الحقيقي لمالكوم إكس من ضيق إسلام الرجل الأسود إلى رحابة إسلام محمد الذي بعث إلى الناس كافة، فأرسل خطابا من الأراضي المقدسة إلى زوجته وبعض أصدقائه، وكان مما قال فيه: في حياتي لم أشهد هذا الإخاء بين أناس من جميع الألوان والأجناس. إن أمريكا في حاجة إلى فهم الإسلام لأنه الدين الوحيد الذي يملك حل مشكلة العنصرية. Pointed out that while I was at Mecca making the pilgrimage, I spoke about the brotherhood that existed at all levels and among all people who were there on that Hajj who had accepted the religion of Islam. And I pointed out that for what it had done, what the religion of Islam had done for those people over there, despite their complexion differences, that it would probably do America well to study the religion of Islam, and perhaps it could drive some of the racism from this society as it has driven racism from the Muslim society. Drive it. وبعد انتهائه من رحلة الحج طاف بمجموعة من البلدان والتقى فيها ببعض رؤسائها وخطب في برلماناتها، ثم عاد بعد هذه الرحلة الطويلة إلى نيويورك، حيث كان ينتظره في مطار كندي أكبر مؤتمر صحفي في حياته أعلن فيه عن اتباعه الإسلام وانتمائه لأهل السنة والجماعة، وأن مسجده الذي أسسه في نيويورك هو امتداد للمسلمين السنة الموجودين في العالم. وكذلك أعلن تراجعه عن قناعته بإدانة البيض جميعا، حيث قال: لقد فتح الإسلام الصحيح عينيه على أن إدانة كل البيض كإدانة البيض للسود شيء خاطئ. وفي ليلة من ليالي شهر فبراير عام 1965 تعرض منزل مالكوم لهجوم بقنابل المولوتوف، فاشتعلت النيران والتهمت نصف المنزل، فأدرك حينها أن مسألة اغتياله أصبحت وشيكة. ومع ذلك فلم تثنه هذه الحادثة عن مواصلة المضي في طريق الكفاح، بل إنه أشوق ما يكون إلى لقاء الموت في سبيل تحقيق مبادئه. فرتب بعد هذه الحادثة بأيام مؤتمرا لاجتماع منظمة الوحدة الأفرو أمريكية التي أسسها والمسجد الإسلامي الموحد، وبمجرد صعوده على المنصة أمام مئات من المؤيدين نهض 3 رجال سود وقاموا بإطلاق النار عليه، فأصابوه ب12 رصاصة فارق على إثرها الحياة. وبذلك أسدل الستار على قصة من قصص النضال والكفاح، فقد رحل مالكوم ومات ميتة مجيدة بعد أن سجل اسمه في سجل شرفاء التاريخ الذين أفنوا حياتهم في سبيل إرساء مبادئ العدل وتقويض قواعد الظلم. وهنا أود أن أختم بإشارة مهمة عن تفسير سر تهميش هذه الشخصية المحورية في تاريخ أمريكا السياسي والديني، ولعل من أوضح وأظهر الأسباب أن مالكوم إكس رمز من الرموز الإسلامية الفاعلة، بخلاف مارتن لوثر الذي نال نصيبا وافرا من التمجيد والتبجيل، فهو راهب نصراني. والسبب الأهم والأخطر على أمريكا من مجرد إسلامه هو إشارته إلى أس الصراع وحقيقته، حيث بين أن الصراع العرقي في أمريكا ما هو إلا حلقة من سلسلة قضايا حقوق الإنسان ضد النزعة الاستعمارية التسلطية التي تقودها الولايات المتحدة
المتحدة. ولذلك كان يقول إن انتفاضة الزنوج الأمريكيين هي جزء من التمرد ضد القمع والاستعمار الموجودين في هذا العصر. اليوم نشهد انتفاضة عالمية من المظلومين ضد الظالمين، ومن المستغلين ضد المستغلين. ولذلك من المهم في زمن شيوع خطابات تخدير المظلومين وتزيين الخنوع والانحناء للمحتلين أن نعيد إحياء هذا النموذج الملهم لمقاومة الظلم بوسائل الدفاع عن النفس المشروعة. ولذلك كان يقول: ديننا الإسلامي يعلمنا أن نكون أذكياء، أخبرنا أن العين بالعين والسن بالسن والرأس بالرأس والحياة بالحياة، والذي يرفض تلك التعاليم هو في الحقيقة ذئب يحاول أن يخدعك لافتراسك. وكان يقول: ليس في كتابنا القرآن الكريم شيئا يعلمنا أن نعاني بسلام. وقبل أن ننهي هذه الحلقة أنصحكم بقراءة سيرة مالكوم إكس الذاتية، فهي سيرة مهمة ومفيدة جدا وتستحق القراءة. وكذلك أدعوكم لقراءة الكتاب الممتع حلم البراءة للمؤلف عبد الرحمن ضاحي، فهو الكتاب الذي اعتمدت عليه بشكل أساسي في الإعداد لهذه الحلقة.